أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب مثلا أصحاب القرية إذ جاء المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبا فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن شيء أن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرهم وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أتخذ من دونه آلهة يردني الرحمن بذل لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخل الجنة قال يا قوم يعلمون بما غفر لي وجعلني من المكرمين. وما أنزلنا على قوم من بعدهم جند من السماء وما كنا منزلين. إن كان لا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. يا حسرة على العباد ما يأتيهم رسول إلا كانوا يستهزئون. ألم يروا ما هلكنا قبلهم من القرون أنهم لا يرجعون. وإن كل لما جمع لدينا محضرون. وآية لهم الأرض الميتة وأخرجنا حبا فمنه يأكلون. وجعلنا فيها جنات نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم فلا يشكرون. سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون. وآية لهم نسلخ من نار فإذا هم مسلمون. والشمس تجري لمستقر لها ذلك العزيز العليم. والقمر قدرناه منازل حتى كالنجوم القديم. لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا سابق النهار وكل في فلك يسبحون. وآية لهم أننا ذرية الفلك المشحون وخلقنا لهم مثله ما يركبون. وإن نشاء نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون. إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين. وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون. وما تأتي من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. وإذا قيل لهم أنفقوا ما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا لو يشاء الله طعما إن أنتم إلا ضلال مبين.
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إليهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا ربنا يعلم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا بعثنا مرقدنا هذا ما بعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إنا أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم زمازم في زلازل على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون هذه يا بني آدم لا تعبدوا الشيطان إنه عدو مبين وأن يعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضلنكم جبلا كثيرا فلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وأرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا ما يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا ولا يرجعون ومن نعمره في الخلق فلا يقين علمناه الشعر وما ينبغي له هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويقول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم ما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب ولا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم لهم جند محضرون ولا يحزن قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا الخلق قال من عذاب يرميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم الشجر الأخضر فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر لا يخلق مثلهم بلى خلق عليم إنما أمره إذا أراد شيئا يقول له فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون صدق الله العظيم.